عندك صحاب نهار كل تسهر سهريات والزبي ما عندهم ما يفيدوك. كانك انت sportif وعندك mindset تاع sport، تلعب les jeux vidéo، عندكم نفس حاجات en commun، يلزموا صاحبك هكاك على الاقل فما حاجة en commun. واضح؟ صاحبك نهار كل سهريات وخروج ويجي وكذا وهاي بيومه وهاي طفله، ليه؟ تضيع وقت، فهمني؟ صحاب هما اللي يبداو يحكيوا مع بعضهم، هيا وقت فلوس، شنو ال projet ات نهار اخر، هيا برا let's go نعملوا دونات مع بعضنا، نعملوا بدن زبور، نشجعوا نموتيفيو بعضنا، زوج صحاب compétition تولي شكون يعمل بدن خير من الاخر، تتحسنوا فرد وقت. مالا الزبي هو عارف شكون تخالط، خالط الباهي باهي لك اللي كنتي جوك احلى جو. كان عندك صحاب منيكين، هو فما حتى واحد منيك اما ما يتناسبوش، هذاك اللي نقول لك منيكين. عندك صحاب منيكين، كان صحابك تخرت النهار كله الزبي ما فهم c'est pas ça. وانت sportif لازم صحابك sport والزبي motivation، تبعثوا بعضكم motivation.